الله وتوكلنا على الله والسلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ومتهنيين يا ربي، مرتاحين ان شاء الله. راح ندير لكم كفته على طريقتي بربي ان شاء الله، ان شاء الله تجربوها. دركا جاينا رمضان بربي ان شاء الله. ها نحط زوز مغارف ولا ثلاثة تاع زيت ونحط البصله، بسم الله، كيما هكا، ونحطها تتقلى البصله مليح. الصح عندي لهنا طرف تاع اللحم، نحكم نحط عليه شوية ثوم كيما هكا، سنة تاع ثوم، وهذه السنة الاخرى نديرها في البرمة، ونحط البصله طريف بهك تاع بصل كيما هكا، ونحط la chapelure اللي درتو في الدار. ها درتو تبلتو وحدي لهنا في الدار. ها شوفوا ما شاء الله. شوف لهنا نحط عطور المنسم، ها ندير شوية بركة هكا، نحكها في يدي هكا باش تطلق لي البنه كيما هكا، ونحط عليها التوابل اللي عندك، اللي ما تاكليهاش ما تحطيهاش، اللي تاكليها حطيها. عندي لهنا الملح، الملح ما تكثريش، حسب الحاجة حسب الذوق كيما هكا، ونحط مغرفه هك طريف زيت باه تجيني طرية كيما هكا، ونحط عليها البيضة هكا، ونحكمها بسم الله، ندخلها في بعضها مليح باه تجيني طرية وتجيني ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها برك على طريقتي وتعجبكم. ها ونستنى تعليقكم، وربي يجازيكم كل خير على تعليقكم، على كل شيء، على كلامكم الطيب اللي تفرحوني ديما به. ربي يفرحكم دنيا واخره ان شاء الله في هذا العواشر. ها ونكملها ندخلها مليح. دوكا نحكم المغرف تاع فرينه ونحطها باه نقليها معاها باه تجيني خاثره كيما هكا. ودوك نحط التوابل، التوابل اللي تحبيهم حطيهم، اللي ما تحبيهمش ما تحطيهمش. ها دركا نحط الملح وما نكثرش، خاطرنا من بعد ونذوق نلقاها ناقصه ملح نزيد لها خير من انا. نحط لها شوية فلفل كحل. دركا ها هي نصب الماء، دركا نجيب الماء نمرقها مليح، ونجيب الكفتة تاعي نحطها. ها والسنة تاع الثوم نسيتها، هاني نحطها دركا كيما هكا. نحركها مليح، ودركا نبدا نكور في الليل. دركا نحطها كيما هكا، هي تغلي باه ما تتحليش اللحم. المهم فيها العظام ما تتحلش، بصح كيما هكا. دركا نكملها كاملة، نحطها كيما هكا ونرجع لكم بربي ان شاء الله. البريمه شوفوا ما شاء الله، شوف مازالت ما طابتش، نخليها طيب مليح. درك نزيد لها الماء سخون يغلي، ها خليها طيب على راحتها مليح باه كي نطفي عليها نلقاها طيبة زبدة ما شاء الله. ها شوفوا كيف طابت، شوفوا خليت فيها المرقه. ها دركا نطفيه ونحطها في صحن تقديم بربي ان شاء الله، ونعتها لكم. الصحن تاعنا ان شاء الله تجربوها برك على طريقتي وتاكلوها بالصحة والهنا وشهيه طيبة. وشكرا.